يا ترى كان ممكن إنقاذ ركاب أكتر من تايتانيك بعد غرقها؟ الموضوع ابتدى إن كان في سفينة جنبيها اسمها كارباسيا وهي أنقذت بعض الركاب، لكن اتضح إن كان في سفينة تانية أقرب لتايتانيك وهي كاليفورنين وما تدخلتش، وعكس قبطان تايتانيك اللي زود سرعته رغم وجود الجليد، كان قبطان كاليفورنين وقف وقرر إن هو ما يمشيش بالسفينة بالليل وأرسل لتايتانيك عشان تقف هي كمان، لكن هما ما اهتموش، عشان كده راح عامل اللاسلكي ونام وما شافش الاستغاثة اللي بعتتها تايتانيك بعد كده. لكن التقرير رغم إن هو أدان قبطان تايتانيك بالتقاعُس، وقالوا إن هو رغم إن هو عمل دوّة نتيجة ضغط عشان يكون أسرع ويوصل بسرعة، لكن أكدوا إن قبطان كاليفورنيان إن هو ما ساعدش، لكن هو قال لهم إن أنا شُفت السفينة غير تايتانيك وما كانش فيها أي مشكلة، وما حدش صدّقه، لكن واحد من المدافعين قال بعد كده إن السفينة المقصودة دي كانت دورق صيد، ولكن بتفضل السؤال ليه ما اهتمش بالاستغاثة اللي بعتتها تايتانيك؟